مشاهدينا مساء الخير، نحييكم في حلقة جديدة على الهواء. هنتابع معاكم كل القضايا والأحداث المعقدة والمتشابكة التي شاهدناها خلال الساعات القليلة الماضية. بس خلوني أبدأ ب يعني ملمح في مناقشات مؤتمر الشباب اليوم اللي عقده الرئيس السيسي، واستمع فيه من خلال النقاشات التي نادينا بها كثيرا مع مجموعة من الشباب. الحوار ما فيش شك انه هتشوفوا نماذج مبهرة في الحوار الجاد والحوار المثمر والحوار المهذب. هتشوفوا شباب زي الورد بيتكلموا وبيقولوا كل ما في داخلهم، وبيتكلموا بأدب شديد وبيوصلوا المعلومات والأسئلة اللي عايزين يسألوا عنها أيضا بأدب وبمعلومات. حوار في غاية الأهمية، أتمنى أنه يستمر. لكن وأنا بقول أنه أتمنى أنه يستمر بعيدا عن بعض المسؤولين الحكوميين الذين لا يجيدون التعامل مع الناس. حوارات الشباب صحيح عايزة مصارحة، وصحيح كمان عايزة مناقشات بلا أي قيود. يعني خلوا القيود ما هي منتشرة في حياتنا، منتشرة في وسائل مختلفة، لكن لما يبقى في مؤتمر بهذا الشكل يبقى بعيدا عن القيود، وده اللي بيحصل. لكن تصريحات بعض المسؤولين الحكوميين والبنكيين لا، صادمة، وممكن تبوظ كل اللي بيحصل، وممكن تصدر حالة من الإحباط عند الناس. يعني أنا باخد بس ملمح. طبعا زي ما بقول لكم المؤتمر مليء بالمناقشات الحيوية الجاد، عشان البعض ما يقولش هو أنت خدت دي بس. لا، كان في طبعا مناقشات حيوية جادة، وفي مصارحة بحقيقة أزماتنا ومشاكلنا. لكن اللي قاله محافظ البنك المركزي السيد طارق عامر اليوم كان صادما، وهو فكرة انه الشعب معاه فلوس والحكومة هي اللي غلبانة. هو ده ملخص كلامه اللي هتسمعوه بعد شوية. لو انا هقعد اقول للناس كده انه الشعب معاه فلوس والحكومة غلبانة، يبقى هتخسروا. يبقى اي مسؤول عاوز يقول للناس اقفوا جنبنا سندونا، وانه هذه الخطوات علشان نبني مصر لقدام وتحملوها، والناس طبيعي متحملين. يعني ما يبقاش كمان الناس بيتحملوا بتتهمهم انهم الناس في حالة ثراء لكن بيدعوا الفقر، او الشعب معاه فلوس لكن بيدعي انه ما معهوش. التعبيرات من هذا النوع بتبوظ كل اللي ممكن يحصل في اي مؤتمر. يعني شوفوا، يبقى في كلاما جادا ومثمرا وحيويا ومبهرا ونقاشات، لكن اللي هتسمعوه دلوقتي من محافظ البنك المركزي وهو بيقول لوزير المالية انت بس اللي ما عندكش فلوس، اللي هو الحكومة. يعني حكومة غلبانة وفقيرة، بس الناس معاها فلوس، واول ما طلبنا 65 مليار جم. يعني هو انت عشان الناس بدافع وطني وقومي، وبدافع ايضا كل واحد عايز يستثمر فلوسه. يعني مش هستثني المصلحة الشخصية، ان في ناس عايزة تستثمر فلوسها لانه فلوسها تعبها شقاها يعني، وعندهم دافع وطني انه قال والله الافضل ان احنا نحطها في قناة السويس علشان نبنيها باموال مصرية. فيبقى يتقال لهم ما احنا جبنا 65 مليار، يبقى الشعب معاه فلوس، واصل كانوا مخبيين الفلوس تحت البلاطة، ونقعد نتهم الناس بانها بتدعي الفقر وان الحكومة هي اللي غلبانة. يعني بعض المسؤولين اذا تحدثوا بيضيعوا كل حاجة. يعني الناس بتتحمل من اجل اكمال المشروع الوطني ل30/6، ولولا كده والله ما هيتحملوا. الناس بتتحمل لانهم عاشوا كيف اختطفت مصر قبل 30/6 وكيف استعدناها في 30/6، وبالتالي مش عاوزين ان احنا نرجع تاني لحالة الاختطاف اللي اختطفت فيها البلد بأمنها، بهويتها، باستقرارها، بطبيعتها، بأخلاقها،
بالعلاقات الاجتماعية والإنسانية الموجودة فيها. لكن لما اقعد كل شوية أقول لهم أنتوا معاكم فلوس، هي الناس معاها فلوس، يبقى أنا أندهش ليه إن الحكومة كل يوم كل ما تفكر فيه، خلاص الحكومة ما بقتش تفكر في جذب الاستثمار ولا في إنها تشوف إزاي هنعمل قوة إنتاجية وصناعية علشان نصدر وعلشان نتحول إلى قوة تصديرية. لا، كل تفكيرهم كيف سنستيقظ غدا عشان ناخد أموالا من جيوب الناس. إيه الحيل الجديدة، إيه الضرائب الجديدة، إيه الرسوم الجديدة. يبقى هو منهجهم في التفكير في كده، أصل الناس معاها فلوس، يبقى ده تفكيرهم اللي هو بيعبر عنه اللي هتسمعوه دلوقتي من محافظ البنك المركزي. يعني أسوأ ما يمكن أن يقال في مؤتمر للشباب أنت عاوز تشجع فيه الناس، تعالوا بقى شوفوا الصورة المبهرة دي وتعالوا نفتح صفحة جديدة وتعالوا تتأكدوا أنه مصر بتتغير وأن مصر لا هيبقى فيها نقاشات حيوية بهذا الشكل، فنقوم نقول للناس الناس غنية والحكومة فقيرة. ده اللي قاله محافظ البنك المركزي، الكلام الصادم اليوم اللي هو شوية التراب اللي انت بتحطها على تورتاية او على الحلويات فتبوظها فتفسدها. هو ده هو الكلام اللي انتوا هتسمعوه ده، ان الناس عندها فلوس واول ما طلبنا منهم فجابوا ال 65 مليار، انما انت بس اللي فقير. بيقول هذا الكلام لوزير المالية. الشعب غني والحكومة فقيرة. يبقى ليه نندهش لما كل يوم الحكومة تقول عايزين ناخد فلوس من جيوب الناس وندعم الناس؟ ليه؟ ما خلاص ما في مسؤولين زي دول بيفهموها، او ده منهجهم، مش بيفهموها، هو ده منهجهم، انه الناس غنية جدا والحكومة فقيرة جدا. الإصلاح قرار والإصلاح مواجهة، فإحنا واجهنا الأمر والحمد لله بسرعة جدا النتائج بانت. احنا جالنا 65 مليار جنيه من البيوت في شهر. 65 مليار جنيه على فكرة، حضرتك اللي ما عندكش فقير يعني، هم الشعب معاه برضه. 65 مليار جنيه جت من البيوت. فاحنا ماشيين بنحط نظام طبقا للنظم اللي على مستوى عشان تقدر البلد دي يبقى عندها فاونديشن أرضية لجذب الاستثمار وجذب التنمية. وبعدين النهاردة هنساعد بقى في الانتاج المحلي لانه الانتاج اللي جاي من بره بقى غالي، وهنساعد في التصدير لان انتاجنا بقى رخيص يقدر ينافس، وهنساعد في الاستثمار الاجنبي. جالنا في المحافظ يمكن لغايه دلوقتي مليار دولار في شهر، ما كناش متوقعين في اول شهر تجيلنا فلوس خالص. فاحنا الحمد لله يعني فخورين باللي حصل. طبعا يعني انا بدأت الحلقة بهذا الكلام اللي يجب ان كل مسؤول، يعني حتى الناس متحملة وبتديهم كل يوم على أدمغتهم، فكمان هنقول لهم اصل الناس معاها فلوس واصل الناس غنية. يعني بتخلي اي مواطن لما يقعد يسمع الكلام ده فهيحبط، هيقول لك دي حكومة مش حاسة بينا. هو معنى انه الناس دفعت ال 65 مليار اللي بيتكلم عنها محافظ البنك المركزي بحس وطني وبدافع قومي، وحتى نثبت انه قناة السويس الثانية هنبنيها باموالنا، باموال مصرية، لان عندنا عقدة متعلقة بالمشروعات العملاقة القديمة وقناة السويس الاولى، انه مصر تحولت الى رهينة في يد القوى الاجنبية، وبالتالي احنا بنقول لا، هنؤكد على استقلالنا الوطني. وفي نفس الوقت الناس بتقول لما استثمر القرشين، وفي اللي باع ممتلكات، وفي اللي كان اصلا يعني بيتعب وسايب فلوسه لانه ما هوش عارف البنوك شكلها ايه وهتعمل ايه، وتعب سنين وشقاء سنين. فيبقى محافظ البنك المركزي شايف انه الناس غنية والشعب الشعب غني والحكومة فقيرة. كلام يصدر الإحباط للناس ويخلي بقى الناس المطحونة اللي كل يوم بتتعرض لضربات حكومية ومستحملة وهتستحمل، وغلاء أسعار تكتوي بيه ومستحملين وبيستحملوا،
وأدوية بترتفع وبيموت أعضاء في عوائلهم ومستحملين موت وأدوية وإهمال مستشفيات وكل حاجة، يعني كل ما هو سيء بيستحملوه. ومع ذلك نقول لهم لا أصل انتوا أغنياء، ويا عيني وزير المالية ده غلبان والحكومة فقيرة وما عندهاش حاجة. حكم حبارة أخيرا، أنا مش هعيد